تحكي. هاي. يعني على ابهاتكم. اي والله لا ابو نعم. منتخبكم، لا ابو شيوخ العشائر اللي تسندكم، لا ابو الجاوي اللي توقف وياكم. نعلى على ابهاتكم، نعل ودنا. ابو الشيوخ. شيوخ. اللي تتلقاكم مهاوي مهاوي. شيوخ تجيب المضايف والترجع وياكم قنادر. فتحتوا للفاسدين. هاي واجد وجاوين توقعون عقلها. نحن على ابهاتكم. والله الا نسد نعم المحافظة. شيخ العشيرة النايم. والله سد المحافظات دول، هذا حكيكم هنا بلاش. يوم سد النجف، كربلاء، العمارة، الناصر. احسنت احسنت. اي عافية عافية عافية، مع الاسف مع الاسف والله. وقفه وقفه مع الاسف. عافية حكومة السوداني. اي هو هذا اللي نستاهل احنا. اي عافية، ما تستحون والله. عيب عليكم عيب عليكم، هاي مهزله. محافظ النجف يشاهد، محافظ النجف يشاهد. استاذ قناوي، هاي الحكومة اللي.